السلام عليكم حبايب قلبي، تحياتي لكم. هاي الطيور راح نفكهن هسه مرة ثانية ان شاء الله. وقت البارحة فكيناهن واليوم هم راح نفكهن. طبعا البارحة طلعت من الجلدات بحيل العامل 4 من جلداتي المخرطات اللي يطيرن زين، خلصت منهن من زمان اريد اطلعهن، هي مؤقتة المفروض ما اطلع منهن، المهم طلعت منهن. تحياتي لكم حبايب قلبي. هسه نروح للشرطة. الفكة الثانية راح تصير شيل وعقط، انا وياسر ومصطفى مشط الرابعة راح نفوق، كل واحد 26 راح نفوق. اللي يجي اهلا وسهلا بيه، اللي ما يجي اللي ما يجي ويانا بالفكة يعتبر انهزم او يعتبر خاف من الفكة، نايم ما نايم ما لنا دخل. بالنسبة لي دقيت عليهم اثنينهم ومنتظر من عندهم مكالمات، وتحياتي الهم والكم. ابقوا ويانا ويا تكمل الفيديو لحد ما نوصل من المكان اللي نريده في الشرطة الرابعة ان شاء الله. تحياتنا لاهل الشرطة الرابعة واهل لكل المناطق المحافظات العراق والمتابعين داخل العراق خارج العراق. تحياتي لكم، ابقوا وياي لحد ما نروح نعبيهن ونوديهن الشرطة الرابعة. فكن قبل ان نفكن نصوركم. تحياتي لكم. هاي طيور مال ياسر عيني. هسه احنا وين؟ هاي الشرطة الرابعة ايانا. هاي صارت على هليل. صارت على هليل الله يرحمه صرت السيد. هاي تقاطع مال الرابعة. هاي الطيور مال ياسر مرتاحات خوش مكان، وطيوري مختنقات. كل عبارة ورمانيات وين خلاص. واحد واحد عباري ورمان. عندك هيجي طير التي وينه؟ هذا اللي تاخر ياسر. عبارة ورمانيات. عندك هيجي طير؟ واحد مال عليها. غير حبري. ها اقلب؟ راح اقلب اني. مال كارتونتي خنقه. يلا اقلب. شنو مالات ياسر؟ طيرهن. بدع ياسر طيوره بالبداية. لا يا الله الواير. بس خليه بعده. بعد دقائق هيجي راح نعوق مال ياسر على الرابعة. وعاد يا الله طبل على الرابعة وعلي وعاد دير باشا ترجعك. لاني مال ياسر راح يجي العين على الرابعة. يا يابا يا يابا طبل عوق وعلي. هسه يردن، هسه يردن هنا. راح نجنحن على الرابعة. لا يا كعبة انا ما فك طيور راح افك من زين. رجعني رجعني باوي. عدل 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 يمنى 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 يمنى. ولا واحد يرجع. ردن ردن كلهم بيض يا عمر رمانيات. عبارة ورمانيات ولا واحد. عدل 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 يمنى يسرى عدل روح روح. لا يا الله ذني وين راحت؟ يا ابا احنا بالشارع شكو. هاي وينهن؟ افتح؟ يا بعد افتح حج افتح. لا خليك. كيفكم؟ يلا هاي كيفكم؟ انا ما عندي شيء. حد ما يختفن، حد ما هاي كيفكم؟ الشيخ يضربني الهواء يلا اقلبني. يضربني الهواء ياسر. بعدني انا ما فاتح طيوري. لاني راح يرجع يمكن. يا والله طلعن قبل. قبل على المعالف. هاي علفن ويجن. لاني عتن بيهن قاعدات. باع الفحل مالي هذا. يمكن ما جبته. وين هذا اللي يشرد وحده؟ خل اشوفك اياه. هاي وينه؟ الله كل شيء ولا ما جبته. هذا لا مو هذا. هذا وينه؟ كل شيء ولا ما جبته الفحل. جايب بدال العداني كله ابيض. هذا الابيض ما فاكه هذا بعيون الابيض. اي هذا ما فاكه البارحة او البارحة. هذا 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 ياسر. هذا يطلع قبل. هذا زين جايبه. راحن ياسر راح افتح فتحوا لك حتى. راحن عمي. افتح. هاي ملاتي يابا. هذا يانا بابا ما يطير، هو هذا اللي يعرف يطير. هاي بتعد ملاتي يابا. مصطفى ايش مصطفى ضربنا بوري مردة الطيور وندق عليه ما يجاوب. يعني شنو طلع من الحلبة اللي ملاتي قبل على البيع يابا، على البيع ماكو، لا تروح هنيش، دير باكر. اي اي على البيع، على البيع. غير راح يلصشن هنا. وحدني شنو ذني ملاتك راحن؟ ذنيش عاليات شنو؟ دنيش مالاتنا دنيش. ذني قسم منهن راحن؟ دنيش مالاتنا. شو الطراوة طبت واحد؟ ملاتي ناصيات. واحد. شو الطراوة هذيجي؟ راحن على ملاتكم يا الله، ايش راحن؟ لازم مو كيف. شو الطراوة هذيجي مالاتنا طبت. تشوفها ولا لا؟ يا وش طراوة طبت معالف. طبت المعالف. طبت على المعالف. ذني ملاتي. ذني ملاتي، يلا على البياع، يسرى مو يمنى، يلا. شيء عن واحد صار خطر. خشبي. ترجع لي ورا. واحد ملاتي والله هيك همينه، بس ناصيات ملاتي يطيره. بين محل ومطيار الناصي ملاتك صلوات عاليات يطيره. راحن عليهم. لازم مو كيف. وعملاتي. جني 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 ولا راحن عليهم، راح يخبطن يذني الناصيات. هم راحن على المعالف ذني. ملاتي بين محل الناصيات. صعدن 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 على ملاتكم، صعدن. قرب زوم، وين ملاتكم؟ ردن ردن، لا تشلبن هنا، ردن. لا تشل، ردن. عرفت كلها حبار وربانيات. واوي يجي ويردن يذبن روسن على البياع. يا يابا ملاتكم طابرت. ما تلح ملاتكم صلوات علت. بس ملاتي ما يعلن، بين محل ما يعلن، ما اعرف ليش. مالتنا قصب باحة قصب. اي. هذا شنو هذا من ملاتكم ممكن ذا بروحه ذاك الابيض؟ لا لا هذا واحد. إيه؟ مو مالتنا لا. وين راح ملاتي؟ عدل. هذا علي ملاتي يخبطك. اذا علي ملاتي يخبطني ما يخبطك لك، ظهرك عالية. دبر روسن، تعالن تعالن، لا لا لا، لا بس يدق لهن ينصل ملاتي. بس يدق لهن ملاتي ينصل. هذا التصوير تغوش شباب، بعدين نصوركم البقية المختل. حبايب قلبي رجعنا وياكم ويا تكملة الفيديو. انا حاليا بالسطح. طبعا الطيور وكيناها، لان الطيور طبعا ما صدق جاي من عندنا شيء، هسه وصلنا للبيت. طبعا مسافة بعيدة وعوق ونقرة، الشوط الرابعة نقرة ترى شباب. هاي طيوري لاني ما فكيتهن. هذا اشوف حاليا لحد الان رجعت هسه بغينا هواي نباع علينا طيور، لحد ما طبت عوق واختفت، ما اجى ولا واحد منهن. لان البقية ملاتي، ليش اقول لكم جايات من عندهن وهاي؟ لا بعدن حاليا ما كل شيء، ولا واحد جاي، لا ملاتي ولا من ملاتي ياسر. المهم ان طيور هنا محطات بس عالي هذا ولا عالي الله ما دا اشوف. المهم الطيور شباب فتحناها بالتقاطع مال الرابعة. ملاتي طبت على المعالف، اختفت ما عاد بالمعالف. وملات ياسر ما عاد بال هاي جهات طيوره. يعني انا طيوري مو فكيناهن، احنا بالنص باعتبار بيم الشهداء، تقاطع فلكه مال الشهداء، يطلع الرابعة ليندل ويطلع على الشهداء. ما يجني علينا على البيع، طبعا عوق يعني بلا اتجاه راحن قبل هيك طلعن عوق. تقول لي الجقاره بيدك وهاي اليوم انا فاطر صراحة، عامد الفكه وما اقدر، ظليت قاعد وفطرت ما نايم من البحر. المهم الحمد لله على كل حال. وطيورنا مو فكيناهن هيك منا. ملاتي طلعن يسرى وعدل على المعالف، ملاتي ياسر طلعن يمنى عدل على المطار على حي جهاد، ما عاد الطيور. بس ملاتي ياسر مطابره بالسما، ملاتي لا، ملاتي لا ناصية قامت فور ونزلت فر. فالحد الان كل شيء ماكو يا عم، مخسوف فينا الجدر يا عم، ما راجعت. شوف كم واحد يرجع. هذا شنو هذا؟ والله عبالي مالتي، والله هذا مو مالتي، ما مصبخه. إيش شنو؟ على الاونلاين. المهم انا بس اتاكد يرجع من عندنا، وانا ما ادري حاط منه على البيت ولا حاط شيء واحد من عندنا، بس ما معقول يا شباب يرجع بسرعة. شنو وين فاكين احنا؟ فاكين وين؟ فكينا من منطقة الشرطة الرابعة، طبت الطيور المعالف، يعني باعتبار فكيناها من المعالف. وياسر همينه فوكين باعتبار من الشطه الرابعه، من تقاطع فكيناها سوا، طبنا على حي جهاد. ومصطفى ما اجى، دق عليه ما يجاوب. اخر شيء ب7:20 تاخرنا من وراه، سبعة وثلث اخر شيء دقيت عليه على الرصيد وعلى الانترنت ما جاوبني، ما اجى، يعني سحب نفسه من الفكه. نعتبرها شنو؟ هزيمة بالنسبة لمصطفى. يسمعني ولا ما يسمعني، ليه يزعل من عندي؟ احنا تواعدنا من البارحة وما وفى بوعده. المهم ايش عندنا وياه، تحياتنا له. ابقوا وياي ان شاء الله على الفيديو الجاي يكون اكو اخبار حلوه. تحياتي لكم، ابقوا وياي. يابا يبشر بخير السالفة. هسه وصلنا اثنين فحل سوا، هذا الفحل ديفاري وهذا الرخيت ابو عيون البيض الاخ اللي بصفة. لاني وصلنا اثنين من الطيور وبعد وقيت. ساعة بيش هسه؟ 9:15 ما صايرة، بعد وقت. وصلنا الاثنين، بشر بخير السالفة. يعني من 26 وصلنا الاثنين، بقينا 24. ياسر ملاته لحد الان ولا واحد ما جايات. ان شاء الله يطبون له فد 10، اذا انا هم فد كم واحد خليه يطبون. هذا الفحل الابيض باعوه البطل السحب، هو هذا اول واحد، هذا اللي يطلع من الطيور يعرف طيور وينهزم. وهذا الثاني الابيض على اليسر، الابيض على اليسر هذا. لان الفحل الاثنين الابطال وصلنا من المعالف، وصلنا شباب. انه امانة الله الطيور انهزمت على المعالف، اختفت، قمنا ما نشوفها، ملينا ما شفناها، عفناها وجينا. حتى ملات ياسر طبا على حي جهاد واختفين، ملينا ورجعنا بحيث عفناهن، ماكو طيور ماكو. المهم طيورك واشة بالسماء. طبعا هذا الابيض ظل رايح جاي، ابو علي هذا مالتي مصبغ بيه صبغ، فطلع صدق مالتي من صبغة قليل، صبغ واقع صار له هواي. المهم بشر بخير، ما طول يجني ذني الزوج اكد يجي. هاي طيرة الابيض هذا طيرته قوية، عندي هواي قويات بيه. يلا شي يصير جديد ارجع لكم، تحياتي لكم. هاي طيرة شباب، هاي اللخ قامت تدق، باعوها. هاي جتي طيرة الابيض اللي اجى جتي. طيرة القشمة راس وديل، طيرة الابيض الوصل جتي. بشر بخير، بشر بخير. جتي اللخ هاي الثالثة وصلت، ثالثة ثابتة يعني ما يجون بعد. هاي الثالثة راس وديل اللي فحلها الابيض قبل شوية صورته لكم جتي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. هاي الثالثة وصلت، ابقوا وياي. هاي باعوا حبايب، هاي دتفلي ورا الحبري. هاي الطيارة راس وذيل قلت لكم رجعت اللي فحلها هذا الابيض، يعني صف هذا الفحل اللي على اليمين رجع همينه، راحت لي غاد ذيك راس وذيل بازرق عيون سود. هاي الثالثة اللي وصلت، ابقوا وياي. ها شباب وصلنا اثنين من مالات ياسر، اثنين وصلنا من مالات ياسر اظن، وهذا واحد مالته 1,000,000%، بس الاخ مالته همينه ما ادري. هذا وصل له واحد، غير قام يدوق راح يحط قاعد. هذا وصل له واحد، الاخ مو مالته خبطيه هذا عندنا. ثاني واصلات لي 3، وهو واصل له واحد. ابقوا وياي. عيني هسه ب11، هذا الرابع تقريبا لو الخامس اجى. هذا الابيض المخرط اجى. يابا وشحن ما عندي، راح انزل يجوز المغرب ان شاء الله. شوف شو يدي يتمم، عود انزل لكم الفيديو واقول لكم هالقد رجعت. هذا باعوا هذا المخرط اجى 7 والله. ابقوا وياي بالاخير المغربية اعطيكم النتيجة. تحياتي لكم شباب. هذا الباكستاني وصل، واو باكستاني بسود وصل. هذا خامس لو سادس طير. حياك حياك تعال حياك. عشان هذا الرماني شفت محطة رماني طار غريب. هذا باع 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 طير على عالم والله. عرفت راح يجي هذا عوفه. طبه مرض، يجي يروح طبه مرض. شنو يجي من المعالف فوق ما يحط، وانا اكو هيجي شي. الطير منتهي شباب، عبالك مو مالي، يعني لو ما مصبغ كان قلت مو مالي، كثر ما طاير. ها شباب، ها حياك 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 حياك. صلي على محمد وآل محمد. اجى الواحد الشباب، حتى متغير شكله، والله العظيم متغير شكله، شكله متغير. هذا السادس ما ادري السابع، والله ما ادري. قلت لكم اعطيكم النتيجة بالاخير عود المغربية. تحياتي لكم. هلا عيني، هلا حبايب قلبي. هاي نزلت صعدت، صلوات على محمد. هاي الطيارة جاية، طيارة وشت المشروقة، طبعا عرفت راح تجي. وهاي الطيارة اللخة هم جاية، وينها؟ هيك شباب، هيك راحت ليغاد، فرت راسها ليغاد، مو هاي قلبت راسها اللي وراها على اليسرى هم جاية، شفتها. هسه بعدني دار انزلهن، اشوف غير دني كان منا 5 جايات ما ادري 6، لاني 2 هسه يلا شفتن. اشوف بعد اكو شي فوق، بعد اكو شباب 1:30 هيك ما صايرة. المهم ذني استوهن جايات، هسه نزلت السباحة تغديت وصعدت لجحد ذني، بعد ما اعرف. هسه فتحت الباب ذني نزلن شغانات، شوف بعد ايش جاي غير ذني الاثنين، ومن هناك 6 جايات، يعني تقريبا 8 وصلن. عيني ابقوا ويانا هم نكمل الفيديو ان شاء الله.